احنا قدامنا هدف واضح، ملكوت السماء، وبنجتهد على الأرض من أجل أن يكون لنا هذا النصيب. لأن بولس الرسول نفسه، بولس العظيم، قال حتى بعدما كرست للآخرين لا أصير أنا نفسي مرفوضا. يا أنت بتقول كده يا بولس، أمال احنا بنقول إيه؟ فالمسؤولية جسيمة، بنؤثر في حياة الأجيال وبنؤثر في حياة الزمن اللي احنا فيه. وارجع وأقول كلنا ويا بعض، واجتماعنا ويا بعض، ووجودنا الدائم ويا بعض، ونصير غنى لبعض، غنى روحي وغنى نفسي. ده حلو الواحد يسمع كلمة واحدة يتعلم بيها، موقف واحد يتعلم بيه، عبارة واحدة تغير فيه. هذه فائدة وقيمة أن نتواجد معا، وهوذا ما أحلى وما أحسن أن يجتمع الإخوة معا.